ما هذه الدنيا إلا طريق قصير نمشي فيه ونحن نظن أن العمر طويل، حتى يفاجئنا الرحيل بغته ويطوى الاسم كما طويت أسماء كثيرة قبلنا. كم جلس معنا أناس ملأوا حياتنا دفئا وأنسا، ثم حملتهم الأكتاف إلى القبور وعادوا وحدهم تحت التراب، لا مال بقي معهم ولا جاه نفعهم ولا صاحب آنس وحشتهم إلا عمل صالح قدموه لله. أين الآباء الذين كانت أصواتهم تملأ البيوت هيبة ورحمة؟ أين الأمهات اللاتي كانت أيديهن تمسح تعب الأيام بحنان لا يشترى؟ أين الأجداد والجدات؟ وأين الأحبة والإخوان؟ غابوا جميعا خلف تلك الحجارة الصامتة، بعدما كانوا بيننا يضحكون ويتكلمون ويأملون كما نأمل نحن اليوم. يا له من مشهد يهز القلوب، بيوت كانت عامرة بأهلها فأصبحت موحشة، ومجالس كانت تضج بالأصوات فأكلها الصمت، ووجوه كانت تشرق بالحياة فأوراها التراب. هذه القبور ليست حكاية غيرنا، بل هي نهايتنا جميعا ومنازلنا القادمة. إليها يحمل القوي والضعيف والغني والفقير والملك والمسكين. فكم من إنسان خرج من بيته يظن أن أمامه أعواما طويلة فلم يكمل يومه حتى صار خبرا يتداول وذكرى تروى ودعاء يرجى له. فيا غافلا عن الآخرة إلى متى التسويف؟ ويا منشغلا بالدنيا إلى متى الغرور؟ أما آن للقلب أن يلين؟ أما آن للعين أن تدمع؟ أما آن للروح أن تتزود ليوم لا ينفع فيه إلا العمل الصالح؟ سنحمل يوما على الأكتاف كما حمل غيرنا، وسيبكي علينا من أحبنا، وسيبكي علينا من أحبنا، ثم يعودون إلى بيوتهم ونبقى وحدنا في ظلمة القبر. لا يؤنسنا إلا قرآن تلوناه أو ركعة صليناها أو دمعة توبة صادقة أو معروف خفي بيننا وبين الله. فاللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك، وارحم موتانا وموتى المسلمين رحمة واسعة تضيء بها قبورهم إلى يوم البعث والنشور.